مرحبا بكم متابعي قناة العمر لحظات، ونقدم لكم اليوم أجمل غابات العالم. تعد الغابة من المعالم الطبيعية التي تنتشر في العديد من أنحاء العالم، كما تحتوي على العديد من أنواع الحيوانات والنباتات، وتتميز كل غابة بطبيعة خاصة بها. إليك معلومات عن أجمل غابات العالم. غابة الخيزران. غابة الخيزران موجودة في اليابان، وتحديدا في منطقة حي أراشيما، وتحتوي على مجموعة كبيرة من أشجار الخيزران، وتنتشر فيها 10 أنواع وأكثر من أشجار الخيزران. غابة الأمازون. تقع غابة الأمازون في قارة أمريكا الجنوبية، وصنفت على أنها أكبر الغابات المطيرة. تغطي غابة الأمازون حوالي 9 دول. يصل امتداد مساحتها إلى 5.5 مليون كيلومتر مربع. الغابات السوداء. تقع الغابات السوداء في ألمانيا. أطلق عليها الرومان اسم الغابات السوداء بسبب حجب أشجار الصنوبر لأشعة الشمس عن أرضها، مما أدى إلى تحولها لغابات مظلمة طول الوقت. وتحتوي على واد اسمه وادي الريان. غابات بلغراد. تقع غابات بلغراد في تركيا في مدينة اسطنبول. تصل مساحة غابات بلغراد 5300 هكتار، وتحتوي على 7 بحيرات. منتزه تامبلور. يقع منتزه تامبلور في مدينة كوالالمبور عاصمة ماليزيا، ويحتوي على مجموعة من الغابات ذات الطبيعة الاستوائية والأشجار والنباتات المتنوعة والمختلفة، والمرتفعات ذات المكونات الجيرية الصخرية، ومجموعة من الشلالات الواقعة على ارتفاع 100 متر. غابة المعمورة. تقع في الجهة الغربية من العاصمة المغربية مدينة الرباط، وتحديدا على إحدى هضابها، كما تبعد عن مدينة فاس المغربية حوالي 12 كيلومتر. وتصل مساحتها الجغرافية إلى 133 ألف هكتار، وتشكل أشجار البلوط حوالي 63 ألف هكتار من مساحتها. غابة جيوتاشيقو. تقع غابة جيوتاشيقو في الصين، داخل واد يغطي البحيرات والشلالات التي تتميز بها هذه الغابة، وتنتشر فيها الأشجار التي تنمو وفقا لارتفاعات متنوعة، وتتراوح من بين حوالي 2000 إلى 4500 فوق سطح البحر. غابة بولونيا. تقع في فرنسا غرب العاصمة الفرنسية باريس. تمتلك جو لطيف، وتقع بداخلها بحيرة العشاق، وتتميز بمرور نهر السين في أرضها، وتصل مساحتها إلى 8.5 كيلومترا مربعا. غابة شريود. من المعالم الطبيعية التي تجذب السياح في إنجلترا. سبب تأثرها في الحكاية الخاصة بروبن هود. ويزور غابة شريود حوالي 1,000,000 زائر، ولكنها من الغابات الصغيرة التي تصل مساحتها إلى حوالي 1.5 كيلومتر مربع. غابة تونغاس الوطنية. تعد أكبر الغابات الواقعة في الولايات المتحدة الأمريكية، وتقع تحديدا في ألاسكا. غابة موسى. تقع غابة موسى في ماليزيا.
وتحتوي على العديد من أشجار الفاكهة والطحالب الخضراء، ويزورها السياح من أجل مشاهدة بساتين الشاي الأخضر.